بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. معكم ميرفت ياقوت ادمن جروب كروشيه الاميرات. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسلامة باذن الله. النهاردة باذن الله هشتغل معاكم طريقة عمل بونشو بناتي بغرزة سهلة جدا وبسيطة وشكله حلو وجميل زي ما انتوا شايفين كده. تمام. البونشو ده انا عاملاه من تصميمي، يعني موفقة الغرز كلها مع بعض وعملته بالشكل اللي انت شايفاه ده. لقيت بنات كتير بيسألوا على طريقة عمل بونشو يكون شكله جديد، فانا وفقت الغرز مع بعضها وعملته بالشكل اللي انت شايفاه ده. يعني الغرزة اللي في النص دي كانت عبارة عن شريط كروشيه وكان عاجب ناس كتير، فانا وفقته مع شال الجراني المعروف عندنا خليت الغرزة تبقى في النص كده. الغرزة دي في التريكو اسمها غرزة المعينات، اما في الكروشيه في ناس بيسموها غرزة ورقة الشجر، فانا سميتها معاكي في الفيديو غرزة المعينات عشان لما اشرح تفهمي الشرح على اساس الغرزة. تمام كده. اما الغرزة اللي تحت دي اللي هي الكنار اللي انا اشتغلته، دي كانت موجودة على مفرش وعجبني برضو، فانا دخلتها كده في الكنار من تحت فعطت المنظر الجميل اللي انت شايفاه ده. تمام. البونشو سهل خالص وبسيط. طبعا عشان الغرز بتاعته كتير، فانا لما جيت اشتغله بعد ما خلصته لقيته الوقت بتاعه كبير، فقسمته على جزئين. ان شاء الله النهارده هنشتغل مع بعض الجزء بتاع الغرزة اللي في النص، وهوضح لك طريقتها وازاي تكرريها. هي طبعا غرزة الجراني، دول الجزئين دول كده بيمشوا مع بعض، الغرزة وغرزة المعينات وغرزة الجراني. اما ان شاء الله في الجزء الجاي وانا خلصته خلاص، يعني هينزل بكرة باذن الله بالكتير، ده عبارة عن الكنار وطريقة عمل الكولا. طريقة عمل الكولا دي سهلة وبسيطة جدا، وانت تقدري تعملي زيها في اي بلوفر. يعني انت لو محتاجة تعملي كولا في بلوفر هتتبعي الطريقة دي هتلاقيها سهلة، وبعد كده ان شاء الله تطبقيها في اي بلوفر او اي بلوزة عندك هتلاقيها بسيطة باذن الله. انا هنا بقى اشتغلت بخيط هيمالايا افريداي، واخد مني المقاس ده يلبس من حوالي 3 شهور لحد سن سنة، ويمكن اكبر حاجة بسيطة اخد مني شلتين من الخيط، يعني ما خدش خيط كتير. والخيط والبنشور ما بيسحبش معاكي خيط لان غرزه بسيطة وسهلة وتعتبر مفتحة كمان. انت طبعا تقدري تعمليه لاي مقاس انت عايزاه، وانا قايله لك في الفيديو هتكبريه ازاي. يعني هشرح لك ان شاء الله دلوقتي على طول لو حبيتي تكبري المقاس تكبريه ازاي لاي سن انت عايزاه. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ البونشو. وقبل ما نبدأ لو لسه ما اشتركتيش في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عندنا هنا شغل البونشو بيبدأ من فوق، يعني هتحتاجي تاخدي مقاس دوران الراس اللي هتعملي لها البونشو، وهتشتغلي سلاسل بالطريقة اللي انا هقولها لك دلوقتي. لو الشخصة دي مش موجودة قدامك هتشوفي سنها قد ايه، وهتبحثي في جوجل على جدول مقاسات الطواقي، هتلاقي مكتوب السن ومكتوب قدامه مقاس دوران الراس. هتاخدي مقاس دوران الراس ده وهتشتغلي بالطريقة اللي انا هقولها لك دلوقتي. احنا عندنا هنا البونشو عبارة عن جزء بيتكرر معاكي مرتين، مرة كده قدام ومرة في الظهر. والجزء ده عبارة عن غرزتين، غرزة شكلها شبه المعينات كده، تمام، وغرزة الجروني اللي هي عبارة عن 3 أعمدة اللي احنا عارفينها كلنا. الغرزة اللي في النص دي ثابتة معاكي عدد السلاسل بتاعتها ايا كان مقاس دوران الراس. هي بتبدأ من اول الصدفة كده لحد الصدفة كده عبارة عن 25 سلسلة، ودول ثابتين معاكي لأي مقاس. اما لما تحبي تكبري اللي هتقدري تكبري فين، هتقدري تكبري في الجزء اللي فيه غرز الجراني. وغرز الجراني هنا بتكرار 3 سلاسل وفي الاخر بتزودي سلسلتين، يعني مضاعفات العدد 3 زائد 2. فانت لو حبيتي تكبري هتكبري في الجزء اللي فيه الجراني، وهقولك دلوقتي الطريقة اللي هتشتغلي بيها مقاس دوران الراس ده هتشتغلي ازاي عشان تمشي معايا بعد كده مظبوط وتلاقي سهل عليكي بإذن الله. اول حاجة هتعمليها هتشوفي مقاس دوران الراس عندك قد ايه، فهنفترض ان هو طلع عندك 50 سنتي. ايا كان العدد اللي هيطلع عندك هتقسميه على 2، يعني طلع 25 سنتي، طلع 50 سنتي نصه 25، يبقى هنعمل سلسال طوله 25 سنتي. هنعمل ايه؟ هنعمل في الاول الغرزة اللي هي الاساسية اللي هي 25 سلسلة، هنفضل نشتغل تكرار للعدد 3
وبعد كده هتقيسي طلعوا 25 سنتي، نروحوا جايين مزودين السلسلتين وحاطين العلامة، ويبقى كده احنا عملنا النص الاول. وهنكرره هو بنفس عدد السلاسل اللي احنا اشتغلناها اللي هيبقى عليها جرون. انا دلوقتي هوريكي هنشتغل ازاي برضه عشان تفهمي اكتر. احنا هنا هنحتاج 4 من الماركر، او هتجيبي حتة خيط وتقصيها على 4 وتعلمي بيها، يعني مش شرط خالص يبقى عندك الماركر ده. العلامات دي احنا هنحطها على بداية الغرزة اللي هي غرزة المعاينات، على بدايتها وعلى نهايتها. اما غرزة الجراني هنشتغلها عدد سلاسلها كده، العلامة هتبقى قبلها وبعدها. فاحنا اول حاجة بنعملها بنعمل عقدة البداية، وهتشتغلي 25 سلسلة. هتشتغلي سلسلة وهتحطي عليها العلامة، وهي دي اللي هتبقى بداية الغرزة، اللي هي الغرزة اللي بتاعت المعاينات اللي بتتكون من 25 سلسلة. كده حطيتي على اول سلسلة هتشتغلي 2 3 4 كده 10 كده 15 كده 20 كده بقى عندك 25 سلسلة. 25 سلسلة دول ايا كان مقاس دوران الراس عندك هتعمليهم هما البداية. تمام. هتحطي العلامة على السلسلة رقم 25، ودي اللي هتبقى نهاية الغرزة عندك اللي في الاول. بعد كده هتعملي تكرار للثلاث سلاسل، وهتقيسي اول ما توصلي لنص دوران الراس اللي انت خدتيه بتبدأي بقى خلاص تخلصي وتزودي سلسلتين، تكوني حافظة عملتي كام سلسلة عشان هتكرريهم في الجنب التاني. انا هنا هشتغل 15 سلسلة بس، وهزود بعد كده سلسلتين عشان دي تعتبر عينة عندي، يعني يعتبر كده مقاس ل3 شهور او 6 شهور بالكتير. فانا هنا هشتغل 17 سلسلة، هكرر التلاتة 5 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. انتي بقى كررتي وعديتي، وانتي بتكرري هتروحي جايه قايسه كده، لقيتي نص دوران الراس هتروحي مزوده سلسلتين 1 2. احنا هنا مش هنحط علامه، احنا بنحط العلامه على بدايه ال25 سلسله. هنبدا بقى نكرر الغرزه اللي هتبقى عندنا في الظهر اللي هي من 25 سلسله. هتعملي اول سلسله وهتحطي عليها العلامه، ودي هتبقى بدايه الغرزه اللي في الظهر اللي هي عليها الصدفه. اشتغلنا 1، هنشتغل 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 كده 15 كده 20 كده 25. احنا كده اشتغلنا 25 سلسلة بتوع بتوع الغرزة اللي هتبقى في الظهر. تمام. هتحطي العلامة على السلسلة 25، وبرضو السلسلة 25 دي ايا كان الدوران الراس عندك هما ال25 سلسلة دول ثابتين معاكي. هتروحي جايه بقى انت تشوفي كده انت عملتي كام سلسله هنا عشان تعملي فيهم غرز الجراني، هتكرريهم هما بعد العلامه كده. فانا هشتغل ال17 سلسله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. زودت السلسلتين. انا كده اشتغلت خلاص وعلمت على بداية الغرزة ونهايتها، ورجعت علمت على بداية الغرزة اللي في الظهر ونهايتها. هنقفل بقى السلسال اللي احنا اشتغلناه. فانت هتعملي هتظبطي كده السلسال بحيث ان هو ما يبرمش منك، تخليها في وشك كده، السلسلة تبقى قدامك. تمام. هتظبطيها كده عشان لما تيجي تشتغلي عليها ما تلفش معاكي. وهتروحي جايه داخله على اول سلسله اللي عليها العلامه، تدخلي عليها كده وتقفلي بمنزلقه. يبقى انت كده ظبطتي سلسله البدايه وقفلتي بمنزلقه، وعملتي خلاص مقاس دوران الراس اهو، حددتي بدايه الغرز ونهايتها. ده كده الشكل عندك. انت عندك الجزء ده اللي عملنا فيه ال25 سلسله بتوع الغرزه، والجزء اللي قدامه برضو نفس الحكايه. اما الجزء ده هو اللي بتقدري تكبري منه، اللي انا اشتغلته 17 سلسله. اما انت هتشتغليه حسب الزياده اللي انت هتزوديها وحسب ما يطلع معاكي زي ما قلت لك نص دوران الراس. تمام كده. احنا دلوقتي هنبدا نشتغل في السطر الاول. احنا عندنا هنا البونشو عباره عن جزء بيتكرر معانا مرتين، فانا هشتغله معاكي مره وانت هتكرريه هو في الجنب التاني. السطر الاول هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، هتاخدي لفه على الابره
وهتدخلي على السلسلة اللي عليها العلامة اللي هي اول سلسلة، هتاخدي الخيط كده معاكي تحت الشغل وهتشتغلي عمود. ده كده تاني عمود من الصرف، يعني احنا كده يعتبر اشتغلنا عمودين بلف. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، 1 2، وهتدخلي على نفس السلسلة تشتغلي عمودين، يعني هتكملي الصدفة. الصدفة عبارة عن عمودين، سلسلتين، عمودين، بس لما بنشتغلهم في اول السطر بتبقى 3 سلاسل بدل العمود. تمام. انتي بقى دلوقتي هتثبتي الخيط وهتقصيه وكده. خلاص احنا ايه، خلصنا من الخيط ده. بعد ما اشتغلتي الصدفة ودي بداية الغرزة عندك، يعني اول سلسلة من 25 اللي بيكونوا لك الغرزة، هتشتغلي سلسلتين، 1 2، هتاخدي لفة على الابرة وهتسيبي سلسلة 2، وهتبدأي تشتغلي 19 عمود. اول عمود منهم على ايه، على تالت سلسلة. تشتغلي كده اول عمود، هتدخلي على السلسلة اللي بعدها تشتغلي تاني عمود. احنا هنشتغل 19 عمود على كل سلسلة، هتشتغلي عمود كده. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 كده 17 18 19. يبقى انت كده اشتغلتي 19 عمود على كل سلسلة، اشتغلتي عمود. هتشتغلي سلسلتين وهتاخدي لفة على الإبرة وهتسيبي سلسلتين وهتلاقي العلامة، يعني دي كده السلسلة ال25 اللي عملنا عليها العلامة. هتعملي جوه السلسلة دي صدفة من عمودين، 1 2 وسلسلتين وعمودين في نفس المكان، 1 2. ده كده شكل الغرزة عندك، بدأت بصدفة وبعدين سلسلتين، 19 عمود، سلسلتين، صدفة، بالطريقة اللي انتي شفتيها كده. بعد كده هنبدأ نشتغل في الجزء ده بغرزة الجروني، يعني هتاخدي لفة على الإبرة وهتسيبي سلسلة 2، وعلى التالتة هتدخلي تشتغلي جواها كده 3 أعمدة، 1 2 3، وهتسيبي سلسلة 2 وهتدخلي على التالتة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وهتكرري بتسيبي سلسلة 2 وعلى التالتة بتشتغلي 3 أعمدة. أنا هشتغل معاكي الجزء ده عشان عندي عبارة عن 5 تكرار بس لل3 أعمدة متكررين 5 مرات. أما انت عندك لو مكبرة المقاس هيطلع عدد ال3 أعمدة أكتر من كده. هو ده الجزء اللي بتقدري تزودي منه. أما زي ما قلتلك الجزء بتاع الغرزة اللي في الأول اللي هي المعينات دي ثابت معاكي. تمام. هتسيبي سلسلة 2 وجوه التالت وجوه التالتة هتشتغلي ايه 3 أعمدة، 1 2 3. أنا هنا اتكررت معايا الغرزة 5 مرات، يعني عدد ال3 أعمدة طلع متكرر عندي 5 مرات، 1 2 3 4 5. انت عندك هيطلع حسب الزيادة اللي انت زودتيها، يعني حسب عدد السلاسل اللي انت عملتيها في الجزء ده. هتاخدي لفة على الإبرة وهتسيبي سلسلة 2 وهتلاقي العلامة هنا بداية التكرار اللي هنبدأ نشتغل عليها الصدفة الأولى من الغرزة اللي في الجنب التاني. فانت هنا بدايتها هتبقى عمودين. احنا في أول السطر كنا شغالين البداية 3 سلاسل بدل العمود عشان ده أول السطر. أما هنا التكرار عندك هيبقى عمودين وسلسلتين وعمودين في نفس المكان على الغرزة على السلسلة
اللي عليها ايه العلامة. انت كده اشتغلتي الصدفة، والصدفة دي بداية التكرار معاكي. انت دلوقتي هتبتدي تكرري الجزء اللي انا اشتغلته من اول السطر معاكي. يعني بعد الصدفة هتشتغلي اللي احنا اشتغلناه، هتبدأي تشتغلي بقى السلسلتين وتسيبي سلسلتين وتشتغلي 19 عمود، وهتكرري كده، واخر السطر هتلاقي عندك نفس عدد الايه غرز الجران. يعني 3 اعمدة دول هتلاقيهم نفس العدد عندك في الجنب التاني. اخر السطر الاول بعد ما كررتي اللي اشتغلته معاكي في الجزء الاول في الجنب التاني، هتتأكدي ان عدد ال3 اعمدة نفس عدد ال3 اعمدة اللي في الجنب الاول. فانا هنا هعد معاكي، هلاقي 1 2 3 4 5. انت هتلاقي عدد ال3 اعمدة حسب ما انت عاملة ال3 اعمدة اللي في الجنب الاول، عشان لازم تتأكدي عشان بعد كده السطور تطلع معاكي مظبوطة، ما يطلعش فيه اي نقص او اي زيادة. تمام. اخر السطر هتلاقي فاضل عندك سلسلتين، وبعدين هتلاقي ارتفاع ال3 سلاسل اللي احنا بنعتبره عمود، هتدخلي فيها على طول كده، مفيش اي سلاسل ولا حاجة، وهتقفلي بمنزلقة. وده كده شكل السطر الاول معاكي. ده الجزء اللي فيه الغرزة، وقدامه الجزء اللي فيه الغرزة، وهنا غرز الجراني اللي انت بتزودي فيها زي ما انت عايزة. السطر التاني هتدخلي بمنزلقة على العمود، ومنزلقة جوه السلسلتين عشان تشتغلي جوه السلسلتين. احنا هنا هنشتغل نفس الصدفة اللي هي ارتفاع 3 سلاسل وعمود سلسلتين عمودين، والصدفة دي هتبقى ثابتة معاكي من اول سطر لحد اخر سطر في الغرزة، يعني لحد قبل ما نشتغل الكنار على طول. فانتي هترتفعي 3 سلاسل بتعتبريهم اول عمود، وهتشتغلي عمود سلسلتين عمودين في نفس المكان. دي كده الصدفة. هنا في السطر التاني هتزودي بعد ما كنت شغالة سلسلة، هتزودي هتخليهم 3، فهتشتغلي 1 2 3، والصدفة وال3 سلاسل دول ثابتين معاكي لنهاية الغرزة. احنا هنا في السطر الاول كنا بادئين بنص الغرزة اللي من تحت، يعني ده كده نص الغرزة، يعني هنبتدي نقلل. فاحنا هنا هنبتدي ننقص، فهتسيبي اول عمود وهتشتغلي على تاني عمود 7 اعمدة، ابتداء من اول عمود لحد ايه، من تاني عمود لحد التامن. فانت اشتغلتي كده على تاني عمود عمود، هتشتغلي كده على التاني عمود كده 3 4 5 6 7. اشتغلتي 7 اعمدة، سبتي الاول، هتسيبي العمود الاخير. تمام. هتشتغلي سلسلتين وهتاخدي لفة على الابرة، وهتسيبي العمود وهتشتغلي على اللي بعده 3 اعمدة، 1 2 3. والثلاث اعمدة دول هما اللي هنشتغل عليهم بعد كده غرزة المعينات اللي هتبقى في النص، وهنا هتزيد معاكي وهنا هتنقص معاكي. يعني السطر الاول العمود اللي احنا اشتغلنا عليه كان بداية غرزة المعينات، وده تاني سطر فيها. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وهننقص برضو، فهنسيب اول عمود وهنشتغل 7 اعمدة ابتداء من تاني عمود بعد العمود ده لحد الايه تامن عمود. كده اشتغلنا 2 3 4 5 6 7. يعني الجزء ده هو تكرار للجزء الاول، وهنا هيبقى عندك غرزة المعينات، وهنا في نفس الوقت عندك غرزة تانية، يعني هي بتبقى هنا وهنا. اما اللي في النص دي اللي هتزيد معاكي. هتشتغلي بعدها 3 سلاسل، يعني برضو هنا زودنا سلسلة على الجنب ده. هتروحي تشتغلي فوق الصدفة صدفة. هنا الصدفة بقى لما بنكررها بتبقى عبارة عن عمودين وسلسلتين وعمودين، كل ده جوه السلسلتين. وده كده شكل السطر التاني من الغرزة. اما الجراني شكلها ثابت معاكي ما بيختلفش خالص. انتي بتاخدي لفة على الابرة وبتدخلي ما بين الصدفة وما بين اول 3 اعمدة، وهي دي اللي بتعمل لك الزيادة كل سطر 3 اعمدة من كل جنب. فانتي هتشتغلي كده 3 اعمدة، وزي ما انتي شفتي كده ما بين الصدفة وغرزة الجراني ما فيش سلاسل، بتدخلي على طول كده وتشتغلي ايه، تشتغلي ال3 اعمدة ما بين ال3 اعمدة والصدفة. بعد كده بتكرري ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة بتشتغلي 3 اعمدة.
تمام. الجزء ده سهل معانا، فانت هتفضلي تكرري كده ما بين كل 3 اعمده وثلاث اعمده 3 اعمده، واخر 3 اعمده في الجزء ده بتشتغليهم بيبقوا ما بين ال3 اعمده وما بين الصدف، وما تنسوهمش عشان دول برضو لو نسيتيهم هينقص معاكي واحده من ال3 اعمده. بعد ما كررتي غرز الجروني ووصلتي ان انت اشتغلتي اخر 3 اعمده ما بين ال3 اعمده وما بين الصدف، هتاخدي لفه على الابره كده وهتروحي تبداي التكرار من اول الصدفه. يعني هتشتغلي الصدفه اللي هي من عمودين سلسلتين عمودين في نفس المكان، وهتبداي تكرري من بعد ما انا اشتغلت معاكي على طول. تمام. وزي ما انت شايفه برضو مفيش ما بين الجراني وما بين الصدفه اي سلاسل، يعني هنا في الجزء ده ما بين الصدفه والجراني مفيش سلاسل عندنا خالص. كل السلاسل هتبقى موجوده ما بين الصدفه بتاعه بدايه الغرزه والصدفه بتاعه نهايه الغرزه، وبتتكرر معانا في الجنب التاني. تمام كده. ده كده اخر السطر التاني. لما هتيجي تعدي عدد الغرز الجراني يعني عدد ال3 اعمده هتلاقيهم زادوا معاكي 1 من كل جنب. انا هنا كنت عامله 5 تحت، فبقى عندي 1 2 3 4 5 6. انت كل سطر هيزيد معاكي واحده من ال3 اعمده. اخر السطر بعد ما اشتغلتي ال3 اعمده ما بين ال3 اعمده والصدفه هتدخلي على ثالث سلسله على طول كده مفيش سلاسل، وهتقفلي بمنزلقه. ده كده شكل السطر التاني عندك. وزي ما انت شايفه كده هنا عندنا غرزه المعينات بتقل، تمام، وهنا اللي في النص بتبتدي تكبر معانا. يعني في الوقت اللي هنا بتنقص معانا عدد الاعمده، هنا بتزيد معانا عدد الاعمده وبتكبر معانا الغرزه. السطر الثالث هتدخلي على اول عمود زي كل سطر كده، وهتدخلي على السلاسل وهترتفعي 3 سلاسل اللي بنعتبرهم اول عمود، وهتشتغلي عمود سلسلتين عمودين دول كده أعمدة الصدفة. تمام. تبقى ثابتة معانا. هتشتغلي بعدهم 3 سلاسل ودول برضو موجودين معانا في كل سطر لحد النهاية. هتيجي بعد كده هنا هنبتدي ننقص، فهتسيبي اول عمود وهتبتدي تشتغلي 5 اعمدة ابتداء من التاني. هتشتغلي على كل عمود عمود كده 2 3 4 5. الجزء ده بيتكرر معاكي هو في الجنب ده. انت كده بتنقص معاكي. هتشتغلي بعدها 3 سلاسل، يعني زودنا سلسلة عن اللي تحت وزودناها لان المسافة هنا في التقليل كل ما بتكتر معانا كل ما بنزوده سلسلة فوق عشان تتظبط. هنا بقى هتروحي جاية مزودة على اول عمود هتشتغلي 3 اعمدة 1 2 3، ودي اللي هتكون لك وحدة معين اللي هي هتبقى زي دي كده وهتكبر معانا. بعد كده هتشتغلي سلسلة وهتسيبي العمود التاني وهتدخلي على التالت تبدأي تكرري تشتغلي برضو 3 اعمدة كده 2 كده 3. فكده بقى عندك في السطر التالت الغرزة بدأت تكبر معاكي وتزيد. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل 1 2 3 وبنكرر. بنسيب اول عمود وبندخل على التاني نبدأ نشتغل 5 اعمدة ابتداء من الاول من التاني قصدي لحد لحد السادس. كده اشتغلنا 3 4 5 وبنسيب اخر عمود. فكده قالوا معانا الاعمدة بعد ما كانوا 7 بقوا 5. هتشتغلي 3 سلاسل وهتروحي تشتغلي الصدفة اللي هي عمودين وسلسلتين وعمودين في نفس المكان جوه السلسلتين. وده كده شكل الغرزة معانا في السطر التالت. تمام. هنا ما فيش سلاسل بقى ولا حاجة، واهم حاجة تدخلي ما بين الصدفة وما بين اول 3 اعمدة عشان ده اللي بيزود معانا، يعني ما تنسوهمش. تمام. هتدخلي كده وتشتغلي ال3 اعمدة، وال3 اعمدة دول جزء سهل معانا. جزء الجراني ده زي اي شيل بقى عادي، بتدخلي كده تفضلي تكرري ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة بتشتغلي 3 اعمدة. هتفضلي تكرري كده. واهم حاجة برضو ما تنسيش اخر 3 اعمدة في الجنب ده بتشتغليهم ما بين 3 اعمدة وما بين الصدفة. وحاجة اوريكي نكرر ازاي. بعد ما كررتي ال3 اعمدة ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة هتيجي بقى عند الصدفة وهتبدأي تشتغلي جوه الصدفة صدفة، وهتبدأي تكرري من اول ما انا اشتغلت معاكي. يعني هتكرري من اول الصدفة وهتكرري كده اللي احنا اشتغلناه مع بعض لحد لحد اخر 3 اعمدة. اخر السطر التالت بعد ما كررتي الاعمدة 3 اعمدة هتدخلي
على تالت سلسلة وهتشتغلي هتقفلي ايه بمنزلقة. تمام كده. ده كده شكل السطر التالت معاكي. السطر الرابع هتدخلي منزلقة على اول عمود ومنزلقة جوه السلسلتين عشان تشتغلي الصدفة اللي في اول السطر. اول السطر الرابع بترتفعي الثلاث سلاسل بتوع الصدفة اللي بنعتبرهم اول عمود وهتشتغلي عمود، فكده بقى عندك عمودين. هتشتغلي سلسلتين وهتدخلي تكملي الصدفة بعمل عمودين تانيين، فكده بقى عندك الصدفة عبارة عن عمودين، سلسلتين، عمودين، والصدفة ثابتة زي ما انتي شايفة كده. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل والثلاث سلاسل دول برضو ثابتين معانا. احنا هنا هنبتدي برضو ننقص، يعني كل ده شغالين في تنقيص في الجزء ده وتزويد في الجزء ده، تمام، اللي في النص. فانتي هنا هتسيبي اول عمود وهتبداي تشتغلي 3 اعمدة، اول عمود على التاني، تاني عمود على التالت، تالت عمود على الرابع، فكده نقصوا معاكي وبعد ما كانوا 5 بقوا 3. هتشتغلي 3 سلاسل وهنا بقى هنروح نزود، وهنا الشكل ده هيتفرع لمعاكي الاتنين، يعني هيبقى معين كده ومعين كده، زي ما هنا كده احنا هنا بينقصوا وهنا بيزيدوا. فانت هنا هتشتغلي على اول عمود عمودين، احنا كده بنزود، فبنشتغل على اول عمود عمودين وعلى تاني عمود عمود واحد بس، وعلى التالت عمودين، 1 2، فكده بقوا 5 اعمدة بعد ما كانوا 3. الزيادة هنا ان انت بتزودي على اول عمود عمودين وعلى تالت عمود عمودين، اما اللي في النص بنشتغلهم اعمدة عادية. هنا هتشتغلي سلسلتين، يعني زادت معاكي سلسلة عن اللي تحت، وهتروحي تكرري بان انت بتزودي، فبتشتغلي على اول عمود من التلاتة عمودين وعلى تاني عمود عمود وعلى التالت عمودين، كده 1 كده 2 زي ما انت شايفه كده. الجزء ده هو ده بيكبر معاكي وهيديكي شكل معين من كده وشكل معين اللي انت شفتيهم في اول الفيديو. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل وبنكرر، بنسيب اول عمود وبنشتغل 3 اعمده ابتداء من التاني، فبنشتغل عمود على التاني وعمود على التالت وعمود على الرابع. تمام كده. هتشتغلي بعدهم 3 سلاسل، هتاخدي لفه على الابره وهتروحي على الصدفه تشتغلي جوه السلسلتين صدفة من عمودين، سلسلتين، عمودين، كده تاني عمود وسلسلتين وعمودين. تمام. وده كده الجزء بتاع الغرزة شكله بقى عندنا بالطريقة دي، بتنقص معانا وبتزيد اللي في النص، بتتكون يعني معانا واحدة وبتتفرع لاتنين. بعد كده بتكرري بقى، تاخدي لفة على الإبرة وتروحي على طول كده، مفيش سلاسل، بتدخلي ما بين الصدفة والثلاث أعمدة وبتشتغلي ايه، بتشتغلي 3 أعمدة. أهم حاجة تدخلي في الجزء ده وما تنسوش. وبعد كده بتكرري ما بين كل 3 أعمدة و3 أعمدة 3 أعمدة، وبتكرري كده لحد ما توصلي لل3 أعمدة اللي ما بين الصدفة وال3 أعمدة، بتشتغلي جواهم هنا كده 3 أعمدة. تمام. اخر السطر الرابع بعد ما كررتي الجزء الاول وصلتي للاخر واشتغلتي ال3 اعمده قبل الصدفه، ما بين الصدفه وال3 اعمده هتدخلي تقفلي بمنزلقه على تالت سلسله. وده كده شكل السطر الرابع عندك. السطر الخامس هندخل بمنزلقه على تاني عمود ومنزلقه جوه السلسلتين، وهتشتغلي الصدفه الثابته معاكي اللي هي عباره عن 3 سلاسل ارتفاع وعمود، كده يبقى عندك عمودين وبعده سلسلتين وعمودين، 1 2. بعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي ال3 سلاسل، 1 2 3. وهنا هنقلل، فهنسيب اول عمود وهندخل على تاني عمود نشتغل عليه عمود، وكده خلص معانا الجزء اللي هو كنت قايله لك ان هو نص الجزء بتاع الغرزة. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وهتاخدي لفة على الإبرة وهنا هنزود، فهنخلي ال5 أعمدة يبقوا 7. هتشتغلي على أول عمود عمودين وعلى التاني عمود وعلى التالت عمود وعلى الرابع عمود. أما على الخامس هتزودي وهتشتغلي عمودين،
يعني زيادة على اول عمود وعلى خامس عمود. وده كده الشكل عندك، بقى عندك 7 اعمدة. هنا هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتروحي تكرري الجزء التاني بتاع الغرزة وهي بتكبر معاكي. هتبدأي كده تشتغلي على اول عمود عمودين، 1 2، والتاني عمود، والتالت عمود، والرابع عمود. اما الخامس بتشتغلي عليه عمودين، 1 2. ده كده شكل الغرزة عندك في النص. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، تمام، وهتروحي تشتغلي عمود على العمود اللي في النص. يعني هتسيبي العمود الاول وهتروحي على التاني تشتغلي عليه عمود و3 سلاسل، وهتشتغلي الصدفة. هتشتغلي على الصدفة اللي هي عمودين، 1 2، وسلسلتين وعمودين، 1 2. وده كده شكل الغرزة عندك من اول الصدفة لحد الصدفة التانية. بعد كده بتكملي غرزة الجروني، فبتدخلي ما بين الصدفة وما بين اول 3 اعمدة وتشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3. هتاخدي لفة على الابرة وهتروحي ما بين ال3 اعمدة وال3 اعمدة تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3. وهتفضلي تكرري كده ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة. هتشتغلي 3 اعمدة لحد ما توصلي انك تشتغلي اخر 3 اعمدة ما بين ال3 اعمدة وما بين الصدفة، تمام. وزي ما انت شايفة كده، اهم حاجة تراعي ان مفيش سلاسل بين الصدفة وال3 اعمدة من جنب ده، ولا بين ال3 اعمدة والصدفة من جنب ده، عشان ما تغلطيش. بعد ما كررت ال3 اعمدة ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة، واهم حاجة اشتغلتي ال3 اعمدة اللي ما بين ال3 اعمدة والصدفة، هتروحي تشتغلي الصدفة. هتشتغلي عمودين وسلسلتين وعمودين، وهتبداي بقى تكرري اللي انا اشتغلته معاكي من بداية السطر لحد ايه اخر السطر. يعني هيبقى عندك الصدفة وبعدها الجزء ده كده وبعدها غرز الجروني، وهنيجي نقفل مع بعض السطر. اخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي ال3 اعمدة بين ال3 اعمدة والصدفة اللي في بداية السطر. واهم حاجة انا بقول لك كل مرة عشان تتأكدي ان انت اشتغلتي ال3 اعمدة دول، عشان هما اللي بيزودوا معاكي، وكمان تتأكدي ان انت مش عاملة سلاسل ما بين ال3 اعمدة وما بين الصدفة. هتدخلي بعد كده على تالت سلسلة وتقفلي بمنزلقة، وكده احنا قفلنا السطر الخامس. ده كده هيبقى شكل السطر الخامس عندك. احنا هنا عندنا في السطر الخامس خلص معانا الجزء الاول، يعني خلصت معانا الغرزة الاولانية، وطبعا الغرزة اللي قدامها برضو بتخلص، وبقينا في نص الغرزة التانية. فاحنا هنا ده الجزء ده السطر اللي جاي السطر السادس، هو ده هيبدأ معاكي التكرار من اول السطر السادس. يعني انت هتدخلي كده بمنزلقة جوه العمود ومنزلقة جوه السلسلتين، وهتشتغلي الصدفة. هترتفعي 3 سلاسل وهتشتغلي عمود وسلسلتين وهتشتغلي عمودين. دي كده الصدفة اللي في اول السطر، تمام. هنا بقى هتحطي علامة كده على ال3 سلاسل مثلا، عشان لما هتيجي تكرري هتكرري من اول السطر السادس ده، تمام، لحد ما هقولك السطر السادس. وهو يعتبر تكرار للسطر الاول، يعني هنبقى فيه في نص الغرزة، تمام، بس مع اختلاف بسيط. عشان كده احنا هنكرر من اول السطر السادس. هتشتغلي 3 سلاسل بعد الصدفة، هتاخدي لفة على الابرة، وهنا هتعدي من فوق ال3 سلاسل والعمود وال3 سلاسل، وهتخلي ال7 اعمدة دول يبقوا 9. هتشتغلي كده على اول عمود عمودين. احنا لما بنزود هنا بنشتغل على اول عمود عمودين، ونشتغل بعد كده على كل عمود عمود، وبعد كده بنشتغل ايه عمودين على اخر عمود. فكده احنا بنشتغل عمود على كل عمود، فكده بقى عندك عمودين على اول عمود، وبعد كده 5 اعمدة على كل عمود اشتغلتي عمود. اخر عمود اللي هو السابع بتشتغلي عليه عمودين، فكده بقى عندك 9 اعمدة، تمام. وبعد كده بتشتغلي سلسلة، وجوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمود، وبعد كده سلسلة وبتكرري. هتشتغلي على اول عمود عمودين، تكرري الجزء ده.
وعلى تاني عمود عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود، على الخامس، على السادس. يبقى كده اشتغلتي عمودين و5 أعمدة على كل عمود عمود، فبقى عندك 7. آخر عمود بنشتغل عليه عمودين، فكده بقى عندنا 9 أعمدة. احنا كده عندنا 9 أعمدة هنا و9 أعمدة هنا، يعني 18 عمود، والعمود اللي في النص كده بقوا 19. يعني زي أول سطر هنا ما اشتغلنا 19 عمود وكنا في نص الغرزة، بس هنا زاد عندنا ان احنا اشتغلنا سلسلة قبل العمود وسلسلة بعد العمود، عشان ده السطر الأول كنا شغالينه على سلاسل. بعد كده بتكملي، فبتشتغلي 3 سلاسل وبتاخدي لفة على الإبرة وبتعدي. خلاص احنا الجزء ده اتقفل معانا خلاص، مش بنشتغل عليه، فبتروحي ايه تشتغلي الصدفة اللي هي عمودين سلسلتين عمودين. تمام. وده كده شكل الغرزة عندك في السطر السادس، وزي ما انت شايفة كده السطر اللي هو السادس هو تكرار للسطر الأول. تمام كده، فعشان كده هتبدأي تكرري من أول السطر السادس. بعد ما اشتغلنا الغرزة خلاص هتاخدي لفة على الإبرة وهتروحي ما بين الصدفة وما بين ال3 أعمدة تشتغلي أول 3 أعمدة، 1 2 3، وهتفضلي تكرري كده 3 أعمدة ما بين كل 3 أعمدة و3 أعمدة. أهم حاجة مفيش سلاسل ما بين الصدفة وال3 أعمدة. وبرضو أهم حاجة وكل مرة هقولها لك إن ما تنسيش ال3 أعمدة اللي في الأول ولا اللي في الآخر، يعني اللي قبل الصدفة ولا اللي بعد الصدفة. هتفضلي تكرري كده 3 أعمدة ما بين كل 3 أعمدة لحد ما توصلي لحد آخر 3 أعمدة هتشتغليهم ما بين ال3 أعمدة وما بين الصدفة، وحاجة أقولك تكملي ازاي. بعد ما اشتغلتي خلاص وكررتي ال3 أعمدة واشتغلتي آخر 3 أعمدة، هتبدأي تشتغلي الصدفة. هتشتغلي على الصدفة صدفة، يعني هتكرري من أول الصدفة وهتكملي بنفس الطريقة كده من بداية السطر لحد ال3 أعمدة اللي ما بين الصدفة الأولى وما بين آخر 3 أعمدة. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة هتدخلي كده على تالت سلسلة وهتقفليه بمنزلقة. وده كده شكل السطر عندك، وزي ما انت شايفة كده مفيش سلاسل ما بين الصدفة وما بين ال3 أعمدة ولا بين ال3 أعمدة والصدفة في الجنبين. تمام. اما ده كده الشكل عندك. تمام. السطر السابع هتدخلي بمنزلقة على أول عمود ومنزلقة على تاني عمود. تمام. هتبتدي تشتغلي 3 سلاسل ارتفاع، عمود وسلسلتين وعمودين. دي كده عندك الصدفة اللي في أول السطر. بعدها بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهنا هنبدأ ننقص. يعني هتبدأي تنقصي وهتخلي ال9 أعمدة دول يبقوا 7 أعمدة بس، زي ما عملنا في السطر التاني. يعني ده تكرار للسطر التاني. هتاخدي لفة على الإبرة وهتسيبي أول عمود وهتدخلي على تاني عمود، هتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود، أولهم على التاني. بعد كده هتشتغلي على التالت عمود، على الرابع كده، على الخامس، على السادس، على السابع، وعلى التامن. اما على التاسع مش هنشتغل عليه، يعني ما اشتغلناش لا على الاول ولا على التاسع، فبقى عندك 7 أعمدة ناقصوا معانا. يعني تشتغلي بعد كده سلسلتين، وهنا هتروحي على العمود تشتغلي 3 أعمدة، يعني زي ما عملنا في السطر التاني كده. تشتغلي عمود 2 3، ودي كده هتبقى بداية غرزة معينات جديدة عندك. هنا هتبدأ تخلص معاكي في السطور اللي جاية، وهنا بتزيد معاكي زي ما حصل هنا بالظبط. تمام. هتشتغلي بعدها سلسلتين وهتروحي على ال9 أعمدة تخليهم 7 بإنك بتسيبي أول عمود، وهتشتغلي 7 أعمدة على كل عمود عمود كده. 2 3 4 5 6 7. بقى عندك كده الجزئين اهو، ده شبه ده. تمام. بتصغر معاكي،
هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، هتاخدي لفة على الإبرة وهتروحي تشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين في نفس المكان. وده كده الجزء بتاع الغرزة عندك نفس ايه اللي اشتغلناه في السطر التاني كده باين اهو. تمام. بعد كده بقى بتشتغلي الجزء اللي هو السهل بقى معانا اللي هو غرزة الجروني، بتدخلي ما بين الصدفة وما بين اول 3 اعمدة وتشتغلي 3 اعمدة، ومفيش ما بين الصدفة وال3 اعمدة سلاسل، كل مرة هفكرك كده. تمام. هتشتغلي بعدها التكرار بقى اللي هو ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة هتشتغلي ايه 3 اعمدة لحد ما توصلي لحد ال3 اعمدة. اخر 3 اعمدة هتشتغليهم اللي هيبقوا ما بين الصدفة وما بين ال3 اعمدة. هتكرري كده، هتشتغلي كده وهاجي اوريكي هتكرري ازاي. بعد ما كررتي ال3 اعمدة ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة واشتغلتي ال3 اعمدة قبل الصدفة، هتبدأي بقى تشتغلي فوق الصدفة صدفة وتكرري اللي انا اشتغلته معاكي من اول السطر السابع. هتكرري كده لحد ايه لحد ما توصلي لاخر السطر. اخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي ال3 اعمدة اللي في الاخر ما بين الصدفة وال3 اعمدة هتدخلي على تالت سلسلة وتقفلي بمنزلقة. تمام. السطر الثامن هتدخلي بمنزلقة زي كل سطر، هتدخلي بمنزلقتين كده لحد ما توصلي للسلسلتين وترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي عمود سلسلتين عمودين. دي كده الصدفة. هتشتغلي بعدها 1 2 3. احنا عندنا هنا السطر الثامن هو تكرار للسطر الثالث، بس هنا بدأت الغرزة تبان معاكي، يعني الاول كانت نصها بس اما هنا كاملة. فانت هتشتغلي في الاول هتاخدي لفة على الابرة وهتسيبي اول عمود، وهنا هننقص برضو فهنشتغل على كل عمود عمود من ال7. احنا عندنا هنا سيبنا اول عمود، هنشتغل ابتداء من العمود التاني 5 اعمدة على كل عمود عمود. هتشتغلي على التاني عمود والتالت كده عمود كده 2 كده 3 4 5، يبقى انت كده نقصتي والشكل بدأ ايه يقفل معاكي اهو. تمام. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل 1 2 3، وهنا بقى هتبدأ معانا الشكل ده هيتفرع معانا، فهيبقى اول عمود ده هنشتغل عليه 3 اعمدة 1 2 3 كده بدأت تتكون معانا الاتنين ايه هيكونوا معانا وهيتفرعوا كده. وبعد كده تشتغلي سلسلة وتروحي تشتغلي الشكل المعين التاني، يعني هتشتغلي 3 اعمدة يبتدي معاكي جزء جديد اهو. تمام. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل 1 2 3 وهتسيبي عمود وهتشتغلي 5 اعمدة على كل عمود عمود ابتداء من تاني عمود. كده اشتغلنا عمود على التاني كده 2 3 4 5. بعد كده بتشتغلي ال3 سلاسل وبتشتغلي ايه الصدفة اللي هي عمودين وسلسلتين وعمودين. وده كده الشكل معاكي. تمام. هتشتغلي بعد كده اللي هو الجزء بقى بتاع الجروني، هتدخلي ما بين الصدفة وال3 اعمدة تشتغلي 3 اعمدة على طول كده. تمام. وهتبتدي تكرري بقى ما بين كل 3 اعمدة و3 اعمدة هتشتغلي 3 اعمدة، وكده بيزيد معاكي كل سطر 3 اعمدة من كل جنب. تمام. هتكرري كده لحد ايه لحد اخر 3 اعمدة هتشتغليهم ما بين ال3 اعمدة والصدفة. بعد ما كررتي واشتغلتي اخر 3 اعمدة ما بين ال3 اعمدة والصدفة هتبدأي تشتغلي من اول ما اشتغلت في اول السطر، يعني هتشتغلي على الصدفة صدفة وهتكرري كده من اول الصدفة وبعدين الغرزة وبعدين غرز الجراني لحد اخر غرزة جراني اللي ما بين الصدفة واخر 3 اعمدة. اخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي ال3 اعمدة ما بين اخر 3 اعمدة والصدفة هتدخلي على تالت سلسلة وهتقفلي بمنزلقة. السطر التاسع هتدخلي
ومنزلقة على اول عمود ومنزلقة جوه السلسلتين، وهترتفعي 3 سلاسل وهتشتغلي الصدفة، يعني هتشتغلي عمود وسلسلتين وعمودين في نفس المكان. تمام. السطر التاسع بعد ما اشتغلتي الصدفة هتشتغلي 3 سلاسل وهتاخدي لفة على الإبرة وهتنقصي، فهتسيبي أول عمود وهتشتغلي 3 أعمدة أولهم على تاني عمود، عمود على التالت وعمود على الربع، يعني سيبنا أول عمود وهتسيبي ايه آخر عمود. كده اشتغلنا 3 أعمدة، سيبنا الأول وسيبنا الخامس واشتغلنا 3 أعمدة على التاني والتالت والربع. هتشتغلي 3 سلاسل وهتاخدي لفة على الإبرة، وهنا هتبدأ تكبر معاكي الجزء ده، فالتلات أعمدة دول هيزيدوا هيبقوا 5. هتشتغلي على أول عمود عمودين زي ما اشتغلنا تحت. تمام. هتشتغلي على أول عمود عمودين، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين، 1 2، وبعدهم هتشتغلي سلسلتين. تمام. وهتروحي برضو على التلات أعمدة، وده الجزء التاني من الشكل المعين. تمام. هنا زي ما انت شايفة كده قرب يخلص معانا، وهنا بيزيد. هتدخلي على أول عمود تشتغلي عليه عمودين، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين، 1 2. هتبتدي بقى ايه تشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهتاخدي لفة على الإبرة وهتنقصي برضو ال5 أعمدة دول تخليهم ايه 3. بتسيبي أول عمود وتشتغلي على التاني عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود. فكده انت سبتي الأول والخامس، يعني نفس اللي احنا عملناه في الأولاني. بعد كده تشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتروحي تشتغلي الصدفة، هي عمودين وسلسلتين وعمودين في نفس المكان. ده كده الشكل معاكي. تمام كده. بعد كده بقى بتشتغلي الجزء اللي فيه الجروني، تدخلي على اول فراغ ما بين الثلاث اعمده وما بين الصدفه من غير ما تعملي سلاسل ولا حاجه، وبتشتغلي 3 اعمده. والثلاث اعمده دول المكان ده لما بنشتغل فيه هو ده اللي بيزود معاكي كل سطر 3 اعمده. هتدخلي كده وهتفضلي تكرري بقى ما بين كل 3 اعمده و3 اعمده هتشتغلي 3 اعمده. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد ايه، لحد هتشتغلي زي كل سطر كده اخر 3 اعمده ما بين الثلاث اعمده والصدفه. كده اشتغلتي غرز الجروني خلاص، وصلتي لاخر غرزه بين الصدفه وبين الثلاث اعمده. هتكرري زي كل سطر، هتكرري من اول ما اشتغلت معاكي اول السطر، يعني هتكرري من اول الصدفه وبعد كده 3 سلاسل 3 اعمده. هتكرري بالطريقه دي كده، وبعدين تشتغلي غرز الجروني لحد ايه، لحد اخر السطر. اخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي ال3 اعمده بين الصدفه الاولى وبين ال3 اعمده، تدخلي زي كل سطر كده تقفلي بمنزلقه على تالت سلسله. وده كده شكل السطر التاسع عندك. تمام. السطر العاشر هتدخلي بمنزلقه على اول عمود ومنزلقه جوه السلسلتين، وهترتفعي 3 سلاسل وهتشتغلي الصدفه، يعني هتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، فكده يعتبر اشتغلتي عمودين. وهتاخدي لفه وتدخلي تشتغلي العمودين. تمام. ده كده بدايه السطر العاشر. احنا عندنا السطر العاشر ده هتخلص فيه الغرزه، يعني هنشتغل دلوقتي وهنقفلها وهتبقى كملت معانا، والتانية هتبقى في نصها. فكده هو ده كده السطر اللي هتنهي عنده التكرار، يعني السطر العاشر هتحطي عليه علامه كده. تمام. وهيبقى هو بداية التكرار عندك من السطر السادس لحد السطر العاشر اللي هشتغله معاكي دلوقتي. السطر العاشر بعد ما اشتغلتي الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي أول عمود وتدخلي على تاني عمود تشتغلي عمود واحد بس. تمام. وكده خلاص الشكل ايه كمل معانا زي ما انت شايفة كده. عشان كده انا كملت معاكي لحد السطر العاشر عشان يتقفل معاكي وتشوفي منظره ايه، وتشوفي التكرار ماشي ازاي، وتشوفي ان كل 5 سطور بتتنهى معاكي واحدة وبتبتدي واحدة جديدة. كده خلاص انتهت عندنا الاولى، هنبقوا في نص التانية. تمام.
فانت هنا هتشتغلي 3 سلاسل وهتروحي تزودي ال5 اعمدة دول تخليهم 7. هتشتغلي كده على اول عمود عمودين، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود، وعلى الخامس عمودين. انت كده واحدة انتهت عندك عشان تعرفي برضو توضح لك الحتة دي، واحدة انتهت عندك والتانية في نصها، وكل ما بتنتهي عندك واحدة بتلاقي نفسك في نص التانية. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3. هتاخدي لفة على الإبرة وهتشتغلي الجزء التاني من الغرزة اللي هو برضو بيبقى 7 أعمدة. هتشتغلي على أول عمود عمودين، وعلى تاني عمود هتشتغلي عليه عمود واحد بس، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود، وعلى الخامس عمودين، 1 2 و3 سلاسل، 1 2 3. ده كده الشكل عندك. اشتغلتي خلاص، بقيتي في نص الغرزة واشتغلتي 3 سلاسل. هنقص في اخر الغرزة اللي هتخلص معانا في الجنب التاني. هتشتغلي كده عمود على تاني عمود، وكده برضو ايه خلص معاكي الشكل زي ما انت شايفة كده. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وهتشتغلي الصدف اللي هي من عمودين، 1 2 وسلسلتين وعمودين في نفس المكان، 1 2. ده كده الجزء بتاع الغرزة. تمام. بعد كده هتبدأي في الجزء بقى بتاع غرزة الجراني، فهتدخلي ما بين الصدفة على طول كده من غير سلاسل ولا حاجة، وهتدخلي تشتغلي 3 أعمدة ما بين الصدفة وما بين أول 3 أعمدة عندك. وبعد كده هتروحي على التلات أعمدة ما بين 3 أعمدة و3 أعمدة اللي بعدهم، هتشتغلي 3 أعمدة. هتفضلي تكرري في الجزء اللي احنا حافظينه السهل ده لحد ما توصلي وتشتغلي زي كل سطر كده اخر 3 أعمدة ما بين ال3 أعمدة وما بين الصدفة. بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة بين الصدفة وال3 أعمدة، هتكرري بقى الجزء من أول الصدفة لحد اخر 3 أعمدة زي كل سطر. اخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي خلاص ال3 أعمدة، هتدخلي وتقفلي بمنزلقة على ايه، على تالت سلسلة. تمام. ده كده شكل السطر العاشر معاكي. تمام. انت دلوقتي هتفضلي تكرري في ال5 سطور من اول السطر السادس لحد السطر العاشر. احنا هنا كنا معلمين من اول السطر السادس، يعني سيبنا الاول والتاني والتالت والرابع والخامس، وهنكرر من اول السادس. هتكرري كده من اول السادس 1 2 3 4 5، 5 سطور من اول السادس لحد العاشر. كل ما هتكرري 5 سطور هتقفل معاكي واحدة، يعني ال5 سطور اللي بعد دول هيقفلوا معاكي الغرزة زي هنا كده ما قفلت، وهتبقى في نص الغرزة التانية. فانت هتفضلي تكرري في ال5 سطور دول لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه، او بس تبقي عاملة حساب ان في حوالي 4 سنتي او 5 سنتي قناع. تمام. يبقى انت هتكرري في ال5 سطور دول كده لحد ما توصلي لقبل المقاس اللي انت عايزاه ب5 سنتي، وانا هكرر وهرجع لك تاني. اهم حاجه وانت بتكرري عشان بقى مش هبقى معاكي، فانت تراعي كده ان مفيش سلاسل ما بين الصدفه وغرز الجراني. تمام. يعني غرزه الجراني مفيش بينها وبين الصدفه سلاسل، السلاسل بين الصدفه وبين الغرز، يعني الصدفه هنا والصدفه هنا هي اللي فيها سلاسل، اما غرز الجراني من بعد الصدفه كده مفيش اي سلاسل. تمام. عشان ما يزيدش معاكي وشكله يختلف، انت هتكرري كده في ال5 سطور وهرجع ايه اشتغل معاكي الكنار. انا كده خلصت معاكي الجزء الاول من البونشو، لاني لقيت ان الفيديو هيبقى طويل جدا لو بقى جزء واحد، فانت هتشتغلي في الجزء اللي انا اشتغلته معاكي ده، وان شاء الله بكره بالكتير جدا هيكون الجزء التاني نازل. وان شاء الله لحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.